Les amis, bonjour. اليوم واحد لا بيتيت فيديو على اكtualité و كوفي تايم. انا جبت القهوه ديالتي هنايا، غادي نهضروا شي شويه ونتعاودوا على لاكtualité وعلى شنو كاين في الاي كوميرس. alors بروميير نوفيل هو ان دروبي سباي غادي يطلعوا الثمن ديالهم. دونك كلنا وصلنا ان ايميل كتدخل كيقول لك ان بون لي زونسيان كليون الثمن ديالهم غادي يبقى هو ولكن لي نوفو كليون غادي يطلع الثمن عليهم. alors le changement aura lieu le 18 novembre, c'est-à-dire من هنا المهم السيمانه الجايه غادي تبدل الثمن. دونك اللي بغى يشري دروبي سباي سي ماتنون او جامي. راه حطيت لك لو لين دون لا ديسكريبسيون باسكو دائما كنحط لك تو لي لين ديال كاع داكشي اللي كنهضر عليه في لي فيديو كنحط لك دون لا ديسكريبسيون. دونك تو بو تو ريتروفي ما كتنوطي ما حتى حاجه، كلشي عندك هنا. غادي ندير لكم بيتيت ريشيرش دو برودوي هنايا باش نهضروا ان بو لي برودوي غانيون اللي غادي يمكن لنا نبيعو في الكيو فور. المهم باسكو جو سي تري بيان كو beaucoup de gens le problème ديالهم هو البرودوي. d'ailleurs je reçois énormément de messages sur Instagram ديالي. Instagram هو وليت très actif Instagram comme vous le savez. alors بعدا je tiens à m'excuser للناس اللي كيصيفطوا لي ميساج وما كنجاوبهمش. راه ماشي زعما كندير فيها انا واعر ولا شي حاجه، سي جوست كيوصوني بزاف ديال لي ميساج. alors كنقراهم ملي كنلقى دي كيسيون كيتعاودوا بحال هاد لا كيسيون ديال دروبي سباي باسكو جوستومون وصلتني فوالا كيقولوا لي الناس كيس سباس دروبي سباي طلع الثمن. جو في دي فيديو لي كيسيون اللي كيتعاودوا كما قلت لك كنديرهم فيديو هنايا في يوتيوب. اوتر شوز دائما ميم في لي كوتشينغ ديالي ميم الناس اللي كنتبع كنلقى ان دي جون كي لونسيو بوبليسيتي فيسبوك اي مالغري لو فات كو كنعاودها ونقولها سور توت مي فيديو في لي ستوري بارتو كيديروا بزاف ديال لي سونتر دانتيري في ان سول ادسيت. ما عرفتش واش سي اون كيسيون ديال ليغز سادير كنقول لهم ديروا بزاف ديال لي زادسيت كما كنقول في الفيديو ديالي كاملين ديروا بزاف ديال لي زادسيت وشاك ادسيت دير فيه ان انتيري. اكزامبل بغيتي تبيع ان اوبجيكتيف مثلا ان اوبجيكتيف فوتو شاك ادسيت غادي تسيبلي. الوغ مثلا غادي نسيبليو نيكون، غادي نسيبليو كانون، غادي نسيبليو سوني، غادي نسيبليو غادي نسيبليو الناس الاماتور دو فوتو، غادي نسيبليو الناس اللي كيصايبوا لا فيديو، غادي نسيبليو لي يوتيوبر. مي شاك ادسيت غادي نديرو فيه ان سول دو سي زانتيري، ماشي غادي نجمعوا هاد لي زانتيري كاملين في ادسيت واحد. علاش كنديروا هاد القضيه هادي؟ كنديروها باش نعرفوا باش الا جاو لي فونت باش نعرفوا شكون هو لانتيغي اللي جاب لنا دي فونت. الا مثلا كنا كنبيعوا هذا لوبجيكتيف بعنا 10 ديال البياسات وجاونا لي فونت من دو زانتيغي، مثلا لانتيغي فوتوغراف ولا لانتيغي فيدياست، سيدير كو غادي نعرف بان هادو هما لي زانتيغي اللي كيجيبوا لي لي فونت. وهادوك لي زانتيغي الاخرين سوني نيكون ايتترا نو سون با دو تو انتريسون. دونك غادي نحيدهم وما نبقاش نخسر فيهم الفلوس. علاش مالوغوزمون كنشوف بوكو دو جون كيخسروا انورميمون دارجون كيديروا ليغور وكيعاودوا يديروها جو في با نومي لي بيرسون اللي عارف راسو كيديرها راه عارف راسو كيديرها دونك بور نو با نومي لي جون. ولكن il faut pas le faire parce que vous perdez énormément d'argent. راه ما تصورش الفلوس اللي كيمشيو في ce genre d'erreur. Mais c'est des erreurs très très fréquentes et je suis sûr que كاين الناس كيتفرجوا فيا actuellement كيديروا نفس l'erreur. Donc éviter هاد l'erreur c'est une perte d'argent. هادي شي سيمانه تقريبا ما درت في هاد لي زوتي ديال لا ريشيرش دو برودوي et je vais faire un petit tour باش نشوفوا ensemble quels sont les produits اللي يمكننا نبيعو en ce moment. alors première chose à faire bon راه كتبان لك هذيك لانونس البشعه اللي كتبان الفوق هنايا très très moche mais ça marche كتبان. alors غادي نمشيو لي فيلتر، غادي نختار لي بوست اللي تكرياو هاد الشهر. دونك غادي نختار من لو بروميي حتى لو 12. غادي ناخذ ايماج اي فيديو. علاش ايماج؟ باسكو ان سو مومون كيما كنت قلت لكم جو في اوسي مانتيريسي مثلا دي بيجو ولا دي تروك كي نو نيسيسيت با واحد لا فيديو باسكو لي برودوي اللي غادي تخصهم اون فيديو سا فا ايتر دي برودوي فوالا اللي خصنا نشوفهم كيخدموا كي فون ريزودر ان بروبليم، نشوف داك لوتي كيفاش كيخدم جو سي با شي حاجه باش كيقطع الكازون ولا نيمبورط كوا. مي بغيت نشوفو اون اكسيون. مي ان بيجو تو نا با بوزوان دو لو فوار اون اكسيون، غادي تشوف لو بيجو زوين خايب صافي شريتي ولا ما شريتيش. دونك غادي نختار لي دو ان سو مومون باسكو لي بيجو مارش بيان في كيو فور. الوغ بيج نيم ما عندي ما ندير بهادشي كامل، غادي نخليه بحال هكا. غادي نمشي ايتازوني كندا، غادي ندير يو كي حتى هي نو ماشي اوكرين يونايتد
et je salue الناس ديال l'Ukraine parce que عندنا بزاف ديال الناس من l'Ukraine في الجروب ديال لا فورماسيون و اليو كي تا هما كاينين. الوغ غادي نختاروا انجليش. لاج ما غاديش نقيسو اوم فام بو امبورط غادي نخليها اوفيرت. الوغ باغ كونطخ لي لايك غادي نبدا ا بارتير دو 7500 كيعجبني نبدا ا بارتير دو 7500 لايك اي وندير لا ريشيرش. نسيت واحد القضيه، بغيت نجبد غير لي برودوي اللي عندهم علاقه مع شوبيفاي باسكو جينيرالمون هما اللي غيكونوا كيديروا دروب شيبين شوبيفاي اي ميم وو كوميرس. الوغ وو كوميرس الناس اللي ما كيعرفوش سي لا ميم شوز، فان سي اون بلاتفورم حتى هي بون بحال شوبيفاي، صعيبه شويه على شوبيفاي خصك تكون ديفلوبور. سي ان اوتي اللي خدمت بوندون دي زاني ديرنييرمون ما بقيتش كنخدمو باسكو غادي خصك بوكو دو كوداج اي تو. جو بريفيليجي دو لوان شوبيفاي. اللي ما كيعرفش شوبيفاي واول مره كيشوف هاد لو جونغ دو فيديو حتى هو سي اون بلاتفورم كتدخل يمكن لك تصايب لو سيت ديالك تري رابيدمون. راه عندك حاط لك لي ليان تحت سي تو فو اوفرير ان كونت شوبيفاي tu rentres كتدخل لوغين مود باس السميه ديالك والمسائل et tu peux créer un site assez rapidement. Après راه كاينين دي توتو غادي نقدر نوريهم لك هنايا الفوق si tu veux suivre les tutos باش تصايب un site Shopify assez facilement. Alors نديرو وو كوميرس حتى هو نقدروا نلقاو فيه دي برودوي انتريسون et on commence. Alors sans surprise داكشي ديال الكريسماس بيان سور. شوفوا شنو هذا. alors très bien ما دايرش لو سون ديال البيرو ما عندنا ما نديرو به باش ما تبقاوش تسمعوا لو سون ça sert à rien du tout. نجيبو الميكرو ما هذا ما فهمتش. با كومبري واش كيتباع هو وهذا ديالو ما فهمتش. هذا هو لو جونغ دو بوبليسيتي اللي ما كنصحكمش ديرو. بقيلا كيتباع هو الشجره جا غير كومبري ما فهمتش. انت كتدخل حتى لهنا كيتباعوا بجوج 69 دولار. وا سي با مال. هو البرودوي فريمون زوين. ما عرفتش واش كيكون هكا فريمون مي سي تري تري بو. بابا نويل قصير شي شويه ولكن مزيان. ما كتبينش لا طاي ديالتو. سي هي مكتوبه لا طاي هنا. بون سي ان بون برودوي تري تري بون برودوي ولكن لا بريزونطاسيون كاتاستروفيك. هادو جو بونس خدامين ب شوبيفاي جو بونس. بون سي با لا بين دو رونتري شوبيفاي ولا هذا بو امبورط سي ان سيت اي كوميرس مي بون سي ان سوبر برودوي الثمن ديالو مزيان. Après je sais pas كيفاش كيوصل واش كيوصل مقطع ديكوبي عاد كتمونطيه جو سي با مي سي لو جونغ دو كيسيون لي لو كليون غادي يبقى يحط عليكم. دونك فريمون سو تيب دو بريزونطاسيون بحال هكا ما كاينينش لي زيتوال ما كاين حتى شي حاجه عيان شويه مي سينون لو برودوي اون لو ميم زوين. الوغ المهم شي حاجه ديال الطوموبيلات. شوف جينيرالمون ملي كتوري في شي افيش شي بنت طوموبيل انت تشوف بنت طوموبيل والفلوس محطوطين هنايا. سي لي 3 انغريديون باش تبوستي سي تي ار ديالك الكليك على لي فيديو. اي دو توت لي مانيير ميم يوتيوب وداكشي ils vont privilégier حيت كيشوفوا واحد الكوفر مصوره فيه شي بنت ولا شي طوموبيل ولا شي حاجه باسكو savent que les gens vont cliquer sur ce genre de contenu غادي يديروك en avant. Donc ça marche très très bien en termes de CTR. Bon, je pense que tu boosté ou les charges de طوموبيلات j'en sais rien. Ça c'est pas intéressant certainement ما غاديش يصلح لنا حنايا. alors بلانكات بحال دابا هذا زوين فوالا هذا مزيان سي ان بون برودوي اللي غادي يخدم هاد الساعه هادي. شتي راه ما دايرين لا فيديو لا والو سي جوست اون بيل ايماج مع البرد tu vois tu as envie d'avoir ça à la maison. نشوفو كي داير. alors شتي هنايا اش دايرين ça c'est pas vrai certainement pas vrai مي سي جوست كيديروا هادشي كيقولك فوالا راه كم كوا بان في ال بان في فوغ ايتو باش كيعطيو القيمه لراسهم. باغ كونطخ لو سيت ثقيل جو سي با سكو سي سو تروك شوبيفاي ولكن ثقيل بحال هكا. داكور سي ان بون برودوي واي بون
شوبيفاي بازيك ما بدلش فيه بزاف ديال الحوايج مي لي زيماج عندهم فريمون زوينين et ça peut déclencher des ventes les images magnifiques وهذا هو اللي كنصحكم به je pense البرودوي ديالهم je pense كيصايبوه هما اولا جابوه لعندهم وكيديروا الشوتين سي تري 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 امبورطون باسكو سا شانج من هادوك لي زيماج ديال علي اكسبريس اللي كيكونوا عيانين في لا كاليتي ومصورين فيهم الشينوا وداكشي بون هادي ماشي شينويه كليرمون دونك ça va vraiment aider à la conversion alors les couleurs bien sûr king size عندهم غير وحده ils auraient dû enlever ما يديروا لا king size لا والو ويكتبوا هنايا ديريكتومون كينغ سايز دونك بلا ما تعاود تعطي له شوا لو كليون ديالو في السايز الوغ كو ما عندك ما فوالا شي لو سيت ني با اوبتيميزي مي لي زيماج عندهم زوينين بزاف عطو كارت بايتنا اصلا عندكم برودوي واحد جو بونس لاش كديروا لنا هادشي كامل لا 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 عندهم البيلو وعندهم ولكن عندهم بلانكيت واحد دونك هي هذيك دونك سا سير ا ريان دو تو سي تري تري بيت انهم يديروا كينغ سايز ساشون كو عندهم غير واحد غير هو اللي كاين alors le petit chrono bien fait علاقاش كاين دي جون كيديروا داك الكرونو مال انتيغري تو مي هنا لو كرونو est très bien fait là chez le site même s'il est simple c'est propre c'est très très propre les couleurs bien choisies المهم هنايا pour te rassurer اننا معروفين بنا في هاد لي تروك كاملين après si tu demandes فين عطيني l'article باش مكتوب certainement ما يكون حتى شي واحد mais c'est très très bien fait très propre هذا هو vraiment le type de site اللي كيعجبني même si c'est simple tu vois انا كيوريوك très très simple d'accord يمكن لك ديرو بوحدك pas mal vraiment pas mal c'est un bon produit c'est un bon produit très très bien chez les images عندهم vraiment magnifique très très belles images vraiment je vous conseille هاد القضيه ديروا les images زوينين بزاف alors نرجعوا لدروبي سباين نشوفوا شنو كاين عندنا اخر هذا je sais pas ce que c'est كيبيعوا السلسله ولكن شنو هو هذا البرودوي هذا Ah, d'accord. D'accord, c'est un très très bon truc هذا. باسكو شحال من مره كتوقع لنا راه عندي كنلبس لي سويت بزاف وفوالا فاش كيوصل لون فان دو في كطير ديك السلسله ديالته ما كتبقاش تخدم مزيان. اي سي فريمون با مال. كيعطيوك 6 ديال لي بياس سي با مال. Ça c'est un bon produit. Ça c'est un bon produit. اللي صراحه ما عمري ما شفتش très très bien $12 c'est raisonnable pour ça ça me paraît intéressant ودايرين هنايا بون الا زدتي شريتي دوطر باك كينقصوا لك très très bon produit تا كيتحل وكيتسد عليه وكيخدم مزيان ça c'est un super produit هادو ils sont spécialisés je pense في هذا le type de produit très bien donc هذا à sélectionner vraiment زوين ولكن à condition انكم vraiment ديروا فيه الكومبو هنايا زعما الباكيج غادي تاخذ ديال جوج ولا تاخذ ديال ثلاثه ولا هذا بور ديغاجي ان بو دو بينيفيس اما الا كنتي كتبيعو غير ب $12 ça va être un peu compliqué باش ديغاجي ان بينيفيس انتريسون الوغ نرجعوا لهنايا نشوفوا شنو كاين الوغ هذا جو فو ديكونساي هذا n'importe quoi d'accord حتى هذا الابنر عادي ça c'est un produit اللي بدا كيبان بزاف صافي ولا كيتعرف ça c'est pas mal par contre هذا سي ان برودوي اللي كيرجع كل مره كل عام سي نورمال باسكو هما في الامريك دو نور كندا وداكشي كامل عندهم الثلج والناس اللي كيبيتوا الطوموبيلات على برا كيهبط داك الفيرغلا والثلج على لا فواتور اي فوالا كيهبط لك على الزاج عاد خصك تنيطوايي عاد داكشي كامل هذا سي ان كوفيركل فهم بان كوفيركل واحد الفراش كتحطو على الباربريز باش الصباح كتجي وكتحيد تو سامبلومون سي فريمون تري تري انتريسون اي سا ريزون ان بروبليم فريمون عندهم مشكل كبير تماك اتيل بوين كيديروا دي زابونمون مثلا ملي كتكون عندك شكون فان لي ميزون ماشي لي زابارتمون عندك بحال واحد المهم راه كتكونوا كتشوفهم في لي سيري امريكان هذاك الجريده اللي كتكون قدام الباب كتاخذ ان ابونمون باش كل صباح كدوز داك دينيجوز كيحيدوا لك لا نيج اللي قدام الباب et ça c'est un produit qui résout un vrai problème alors نشوفوا le site ديالهم rapidement
فوالا كتعطي العبار et tout 20 دولار. à mon avis كانوا يهبطوا على هذا لو سوي ديال les 20 dollars 19,95 c'est mieux. Mais vraiment فاش كتشوف الجيف tu te dis voilà الصباح كنحيد rapidement et tu résous le problème. C'est un très très bon produit. Alors par contre حاول انك تبيع ديال جوج parce que généralement quand عندهم جوج طوموبيلات ولا هذا حاول تبيع ديال جوج c'est plus intéressant pour faire plus de marge. Très très bien. En fait هو كيصلح للشمس وكيصلح لا نيج دونك سي ان اوتي سي ان اوتي اللي تقدر تبيع العام كامل وفيه داكور فيه الماغنيت كتلصقو. تري تري بيان تري تري بيان باش الا كان الريح بيان سور. اي جو بونس اوسي كتسد عليه حتى جاج ديال الطوموبيل ولا شي حاجه باش كيلصق هنايا في لي جونط ديال الطوموبيلات. دونك ça aussi c'est un très très bon produit. Donc voilà, ما نطولش عليكم في la vidéo بزاف. C'était juste une petite vidéo pour partager معكم des petites informations et des petits produits هنايا. Alors je vais essayer de faire très souvent هذا le genre de vidéo ديال les produits gagnants parce que ما تصوروش شحال ديال الميساج كيوصلوني بارابور لهاد القضيه هادي. مره بقى نبارطاجي معكم des petits trucs سامبا بحال هكا. دونك الا عجبتك لا فيديو لايك سبسكرايب الا كنتي اول مره كتشوف لا شين ولا الا ما كنتيش ابوني tout simplement abonne-toi. Tu peux aussi rejoindre la formation. راني حاط le lien dans la description. Tu t'inscris غادي يهضر معك السبور ديالنا et tu rejoins la famille. ومرحبا بك. Et voilà, bon courage les amis. À très bientôt. Ciao.